هذا ايش عواد؟ هذا البرد ذا. ما شاء الله. وين هذا؟ هذا في دير الماشي. ما شاء الله، في كلية الريان الآن. كلية الريان. شوف ايش كبره. ما شاء الله. وش كباره يا ريجي؟ شوف. ما شاء الله. الله يعوضنا خير. السيارة كيف يا عواد؟ كسرت القزاز والله السيارة انعدمت السيارة. الله الحمد لله، العوض على الله. الحمد لله على كل حال. كلية الريان الآن حنا نحشنا من البرد. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا يا ريجي، شوف البرد. لا اله الا الله يا اخوان. البرد لا اله الا الله، لا اله الا الله. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. هذا مغرق كثير الان. يا ما شاء الله تبارك الله يا البرد. هذا مجمع كلهم الحوش. ما شاء الله تبارك الله. شوف الله يرحمنا ورحمته. ما شاء الله تبارك الله. تاريخ اليوم 8/6/1439.